تسأل على الصندوق، انت الصندوق ما لك غرض فيه. يلا ابويا جيب الشاي. يا ابوي. يا وليدي. ابوي الله يساعدك. الله يساعدك ابوي. هذا الشاي شربه. قواك الله ابوي. يا حالك يا الابوي. هذا هو يودي فلوسه، يودي تعب هاي السنين كلها، ما ادري لا ينطلي البيت. ابوي تحكي وياي؟ ابوي يحكي وياك. على شنو؟ شو أبوي. السالفة؟ روحك ايش خيرك؟ ابويا انا اقول هاي السنين وتعبك وين فلوسك؟ شنو ثمرت؟ ها، شنو تمرتي؟ اي ابويا. ابوي انا شغلي اشتغل يوم 10 ايام قبل. ابويا ماكو، يوميا تشتغل انت. يوميا اشتغل؟ اي يوميا. وين تشتغل. اشتغل بشركه، انا يوميا اشتغل. تشتغل وخير من الله ابويا، لا حطيت لنا سيارة، لا زواج زوجناك. إيه. قاضيه بس طلعه.